بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نحلو ليكزارسيس دو تاع لا فيش تيلي نيميرو دو. صح، هنايا قالك اون يوتيليزون l'algorithme d'apprentissage des perceptrons et d'adalين et un pas de زيرو. معناها هنايا إبسيلون تساوي 0,3 اللي هو البا d'apprentissage. Donner la sortie et les poids des connexions à la fin de la deuxième itération. Les points initiaux sont, واش هما les points initiaux؟ W1 égale 0,75, W2 égale 0,5, W3 égale moins 0,5. Les données d'entraînement à la première itération sont صح. عندنا هنايا x1 x2 x3 et la sortie. صح. La première itération قالك 1 1 1 ولا sortie ديزيري 1 اللي هي المرغوبة اللي حنا باغينها، لا sortie اللي حنا باغينها 1. La deuxième itération عندك قالك 9 6 1 ولا sortie ديزيري هي moins 1 -1. داكوغ. بعدها واش نديرو؟ صح، نجيو نديرو ايتيراسيون ونخدمو ايتيراسيون ايتيراسيون نيميرو 1. عندنا x1 و x2 قاع واحد، هاهما x1 x2 x3. عندك واش دير؟ واحد في 0,75 زائد واحد في 0,5 زائد واحد في ناقص 0,5 واش تساوي 0,75 و 0,5 1,25. 1,25 ناقص 0,5 تعطيك 0,75. هذه أكبر من الصفر. وقال لينا لا فونكسيون سين، قلنا لا فونكسيون سين تعطيني 1 سي اي ان ولا سي ايكغاك سي اي ان supérieur à 0 0 si in égale à 0 et moins 1 si in inférieur à 0. donc هنايا y تساوي f de in اللي تساوي 1 وهي نفسها، معناها y لقيتها هي نفسها لا سورتي ديزري عفوا هنايا دي، هنا مديش y هنا دي، معناها y لقيتها نفسها دي، اذا ما نخرب والو. الان في ليتيراسيون دو ايتيراسيون دو نجي نخدم ونشوف لي بوا قعدوا لي غير هما. عندي x1 و x2 و x3 ياك، تسمى واش ندير؟ كي العاده ندير اي ان تساوي لا سوم دي اكس اي دبليو اي وتساوي ياك. عندك اولا 9 في 0,75 زائد 0,6 في 0,5 زائد ناقص 0,5 في 1. هادي غادي تخرج لنا أصغر من الصفر، إذن غادي نموديفي لي بوا. صح، هنايا اون امبليك بلي y تساوي f de in وتساوي عفوا هادي تخرج لنا، لا تخرج أكبر من الصفر. هادي تخرج أكبر من الصفر، راهي أكبر من الصفر، معناها إيكال 1. هنايا الإيكغاك خرجت لنا تختلف عن الدي، لأن الدي راني باغي موانزا في هاد ليتيراسيون تزوجو، هنايا خرجت لي 1 ياك. إذن هنايا نموديفي لي بوا سولون أدالين و سولون بيرسبترون. صح، الأولى اللي هي بيرسبترون والزاوجة الأدالين. صح، البيرسبترون واش يقول؟ قلنا نموديفي W1 هي قلنا W1
بلس إبسيلون فوا إيكغيك فوا إكس إي ولا إكس أن. وكي نكون صح معليش خلينا نخدمو هادي ونفوتو دبليو في ان 0.75 في الإبسيلون هي 0.3 بليس عفوا عذرا فوا إيكغيك اللي هي شحال لقيناها ان فوا إكس أن اللي هي هادي 9 وتعطيك النتيجة دبليو في دو واش تساوي دبليو في دو اللي هي 0.5 بلس إبسيلون 0.3 فوا ان فوا 6 تعطينا النتيجة دبليو في 3 إيكال ناقص 0.5 بلس 0.3 في 1 في 1 اللي هو الإكس 3 وتعطيك النتيجة. من بعد كي نجو لادالين عندك دبليو في ان تساوي دبليو في ان بلس إبسيلون فوا دي ناقص إيكغيك في إكس أن صح. واش تساوي دبليو في ان هنايا راني موديفيت لي بوا على حساب بيرسبترون وهنا غادي نموديفيو على حساب ادالي. هنايا 0.75 بلس الإبسيلون هي 0.3 هادي دي هي هادي موان زان المرغوبة النتيجة المرغوبة اللي هي ناقص 1 ناقص وهاد الإكغيك هي 1 ناقص 1 فوا إكس أن اللي هي 9. من بعد دبليو في دو واش تساوي 0.5 في 0.3 في ناقص 1 ناقص 1 اللي هي قلنا هادي دي اللي هي أصلا ناقص 1 والإكغيك 1 وبيناتهم ناقص في 6 وتعطيك النتيجة و دبليو في 3 تساوي ناقص 0.5 في هنايا قلنا 0.3 في اللي هي دي توجور ناقص 1 ناقص 1 في 1 هنايا لأنو الإكس راهي 1 درنا هنايا 1 هادي دي وهادي الإكغيك هادي الإبسيلون وهادي دبليو في 3 وتعطينا النتيجة ونحسبوها.